رجعنا وياكم صالون لمسة إبداع، وعروستي اليوم عندها حنة والزي مالتها يكون هندي. طبعا هي من مواليد 2010 ومغصوبة على الزواج. المهم وزعت ال foundation على كامل وجهها وال contour وال blusher، وراح أبدي أرسم ال shadow بطريقة تخلي وجهها بريء. كل المكياج يعني فكرته انه ننطي براءة للوجه. هنا أنا حطيت ال shadow الأسود وال glitter الأزرق، وراح أبدي أرسم حواجبها بالقلم الأسود على مود أخلي براءة أكثر بوجهها. ووزعت التاتو بطريقة صحيحة وخليت حاجبها نفس القوس، وبعدين راح اخلي highlight على خدودها على مود يصير البشرة glowy اكثر. وهسه راح نرسم الحمرة على شفايفها بطريقة حلوة ونكبر الشفة، وهنا هاي النهاية، ويا ربي إن شاء الله استمتعتوا ويانا.